السلام عليكم عرب DZ، j'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من كايا دي سول، كنت باغي نروح عند رشيد ندي عليه شوية تاع الفواكه، mais malheureusement ما قدنيش الوقت. alors قلت نطلع ال marché هنا تاع سونيلاك. هنا رانا في كاياسون، رانا عند المسجد عمر بن الخطاب. alors قلت يا نقصر معاكم، نديرو une petite vidéo منا. راها الساعة تشير راها 12 غير 20، هي c'est trop tard pour le marché، mais ما غاديش ندير ال marché. انا باغي نشري شوية تاع فواكه ونطلع نفطر باش نعاود نولي الى العمل. OK، قلت je profite l'occasion نقصر معاكم. انا رانا متشيخين، رانا مقصرين ensemble. alors غادي نروحو ال marché. هنا كاين petit marché sympathique هنا عند bâtiment سونيلاك هنايا. malgré que دروك c'est bon 12 غير ربع، وهذا وين غادي يقلع، هذا وين يقلع الحمى، هذا وين تقلع السخانه. ماشي ما كاش سخانه كيما تاع مداري، هذيك حمان داك الصامت، mais حمان quand même. imaginez-vous، قلت لكم وصل كان نهضروا غير ب 50 degrés. حنا كاع ما كناش نسمعوها هذه 50 degrés. كانت كي يكون الحمان حمان نقولوا 40، 40 راه vraiment حال حامي الطقس. او قال اليوم دارت 40، دارت 42. من بعد قعدنا نهضروا غير بشوية بشوية، رانا نهضروا ب 50، ça veut dire presque 10 degrés زادت. راك فاهم؟ من داك l'échauffement تاع la planète وكلش، رانا نهضروا ب 50، 51، فوق يسموه 50 كي شغل راها normal. راك فاهم؟ 50، alors que 50 ما كناش كاع واحد الوقت ما كناش نسمعوا ب 50 degrés. 50 degrés كنا نسمعوا فيها في الصحراء، فاهم؟ في ادرار. نسلموا على الناس الصحراء، ربي يقدرهم، يكون في عونهم هما تانيك. راني نشوف حياة خاوية مع راه تانيك le mois d'août، c'est normal، الناس راها كاع congé، فاهم؟ محشية 3 داود، والله انا محشيته. نشوف c'est vrai قداه صغير. هذه كي دير تاكلها يعني ب 500، j'aime bien، يجي حلو، mais كي دير تاكلها راك فاهم نفسك كيف، tellement صغير بزاف، راك فاهم؟ كاين واحد هنا يحط، هذا خونا هنا، هذا يحط عندها vraiment فاكهة مليحه. فهمتي؟ عنده انا راه عندي خوا شوية تاع بالك تفاح. سقسي شحال راهو. كاين بعويده عندها سلعه شابه هنا، شباب تفاح. شوفوا شحال بعويده صغيرة ومحاينها كبار، هذه خدودها حمر، صغيرة شوية. من كرك خونا غاية، لاباس الحمد لله. شحال راها البعويده؟ هذيك 45 وهذه 32. هذيك 32، هذه 45، والتفاح؟ 45. 45. شوية تفاح فتيتيح. شوك شباب، شو احمر تفاح طاحه. كان يدير حتى ل 100 mille. voilà تفاح مليح، انا j'aime bien تفاح، très bon pour la santé. شوك شباب، شوف با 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 شوية تفاح. bon c'est le même prix، هادي تاني 45 بعويده. الاخرى قال لي شحال؟ قال لي 38 في بالي. شوية مزيره، شوية مزيره. فيه طيب حيا. واه. كاين هذا فوق. الكرموش شحال راه؟ عما 35. mélanger منها. عشان ندي شوية بعويده. قلت لي 45 على ال même prix. واه. بعويده سمير. ها. بعويده خدودها حمر. فهمتوا؟ فيق بغير البعويده هنا. غادي نبدلوها. بعويده مليحة. خدودها حمر هادي. زيدي شوية بعويده شابه. شو ماشي calibre. شوف كاين الجهة المليحه عندها شوية شاب. voilà. شوف علينا بعويده. هاي نزلنا هادي. والخوخ شحال راه؟ شحال راه الخوخ؟ كاين هذا تبغي تخلص هذا 28، هذا 45. هذا 28 وهذا 45 ونكتارين؟ هذا 40، نكتارين 35. نكتارين 35. وبانا شحال راه؟ باش نكون toujours à jour بالسوام. عندي سامي تما. ها؟ طيبة طيبة. شحال خاصك صرف؟ شحال؟ سامي صبرت. هاك سامي. هاك. يا طيبة. شحال فيها؟ 62. والعنب الابيض شحال راه؟ ذوقوا حبه. عيدي لي هذا. 62 80. امني امبارح صليت العشاء هنا، ديت على خويا هذا اللي عنده الحانوت هنا، هذا هو تفكرت بلي راه عندي حبيبات ونبغيه نديرها سلاطه، راك باغي تضحك عليا، انا نبغيه بالسلاطه طوماطيس كيجي والله العظيم والله. سلام، راهم عندي حبيبات في الدار، هذا وين تفكرت؟ واقي 35. شحال خلصت؟ والله ما عقلت، زدني حبيبات تاع بنان وزاد لي واه نيشان 60. 60 نيشان 60. ايا لا عاونك صحيح، بارك الله فيك، صحيح الله يسترك. صحة قلت لها ناكل كرموسون salade بالطوماطيس، خلع قاعد يشم، قال لها صاحبها خلاني رواد، قال صاحبها قال لها ياكل كرموس والله يجيب بالك سيوها بالطوماط وبصله بيضاء، راكم راطين على بالك كي تجي. وراه عندي حبيبات، صبرت شو النواظر غادي يطيحوا ليا محال، النواظر كانوا غادي يطيحوا ليا محال، قلت لك تاع كي يجي بالبصله بيضاء طوماطيس، بصله بيضاء même حمراء ولا حمراء ولا حبيبه كرموس، حبه كرموس وحده طوماطيس، ديرهم des tranches حبه فوق حبه، un goût مش قاش نحكي لكم والله sincèrement.